ايوا اليوم كي نضت في الصباح غسلت وجهي ومشطت شعري وشربت قهوتي، ايوا عاود وليت لهذيك المراية، حبيت زعما نهضر معاها. قلت لها مرآتي يا مرآتي، من هي اجمل الجميلات؟ قالت لي بوه حي، هادي لك تعصي عليها هاك عادة شكه. قالت لي تينا الحاجة، تينا الزين ديالك بوحدو. قلت الله يحمر وجهك يا المراية. قلت لها هادو هما اللي يعرفوا يهضروا، ماشي كي وحدي نهار نهار هما يعايروا. قالت لي تينا الحاجة ما تعاودش تعصي هاد المتصاصيه الخاويه، تينا راك عارفه راسك الزين ديالك ما نصيبوش في الدنيا، ما نصيبوش. قلت لها الله يحفظك على هاد الكلمة. تعرف كي قالت لي هكذاك شغل دبت بالحشومه عملت المراية، بصح زعما ما حبيتش نبين لها. قلت لها مرآتي يا مرآتي، شكون هي الشاطره اللي تعرف تطيب وتعرف تعمل الكاتو وتعرف تعجن زعما في الدنيا كامل؟ قالت لي وانا مانيش عارفه. قالت لي انا نشوف الدنيا اللي كي تجي تفرج فيا، انا عمري ما شفتك في الكوزينة. ايوا صاي بعد انا غير نسقسيك بعد انه تعاير فيا. قالت لي والحاجة تينا هنا نهضروا على الزين، الشطارة خاطيها، انا عمري ما عتبت الكوزينة، دائما في ال salle de bain معلقه. ايوا صح غير ما تزعفش، ما نعاودش نسقسيك هاد المتصاصيه. قالت لي بصح الحاجة اللي بديت لسانك بدا يطوال. قلت لها فاريك تشوفو يطوال، ها فاريك تشوفو يطوال. انا كي نشوف فيك نشوف هيدا يتسمى فمي راه مردوم، اللسان كان ما يخرجش، فاريك تشوفو تينا ولا كاش ما وصلولك شي حاجة ولا حتى المراية تيعايرو فينا. ايوا مليح. قالت لي والحاجة انا غير مراية زعما. قلت لك تينا شابه كامل فيهم في الدنيا، كون شوية عاقلة ماشي غير شابه. ايوا قلت لها يا d'accord المراية غير ما تزعفش، غير ما تزعفش. قلت لها وتينا المراية الله يرحم والديك دروا فهمني الدنيا في كامل يجيو يركبوا عليك، علاش بنيتي؟ وإلا راك مريطه وحبيش تقول لنا قول الصح، المرض ماشي عيب، الدنيا كامل كامل نهار نهار هما يجيو يرقبوا عليك، هادشي ماشي normal. علاش يجيو يشوفوا فيك ويجيو يرقبوا عليك؟ قول الصح وما تكذبش. قالت لي الحاجة الزين ديالك كامل مشى، الزين ديالي كامل مشى، non mais ça va pas، non ça va pas، non وليت حتى المراية تعايرني، دوك نعطيك بكاف ايوا راس نقول لكم ضربت بكف والمرايه جات مهرسه. شكون ضرب اللي وليتينا الشابة والزين ديالك بوحدو؟ شكون اللي ما بقات لا مراية ما بقى لي والو.